السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو الانعكاس في العلاقات. عندما يتغير وعيك يتغير كل شيء، فتابعوا معي. كل علاقة في حياتك ليست مجرد صدفة، بل هي انعكاس مباشر لوعيك. فالأشخاص الذين تجذبهم والطريقة التي يعاملونك بها، بل حتى المشاعر التي يثيرونها بداخلك، كلها ليست سوى مرآة تعكس حقيقتك الداخلية، سواء أدركت ذلك أم لم تدرك. لكن ماذا يحدث عندما يتغير وعيك؟ عندما تشفى جروحك، عندما تتحرر من الأوهام القديمة. والإجابة هنا بسيطة وعميقة في آن واحد: العلاقات إما أن تنمو معك أو تتلاشى بعيدا عنك، فكل علاقة تعكس مرحلة من وعيك. العلاقات التي ندخلها ليست عشوائية، بل هي انعكاس لحالتنا الداخلية. عندما نكون في حالة خوف نجذب علاقات مليئة بالشكوك والتعلق، وعندما نكون في حالة عدم تقدير للذات نجد أنفسنا نجذب علاقات غير متوازنة. وحين نبدأ في الشفاء تتغير هذه الدوائر، لأن وعينا لم يعد ينجذب لما كان مألوفا من الألم. مثال على هذا: شخص يعاني من التعلق العاطفي سيدخل في علاقات تستنزفه وتؤلمه، لكن حين يشفى من هذا التعلق ستبدأ العلاقات السطحية أو السامة بالاختفاء تلقائيا من حياته، ليجذب بدلا منها علاقات أكثر وعيا وأكثر اتزانا. فبعض العلاقات تنمو معك عندما يرتقي وعيك. ستجد أشخاصا يتطورون معك ويصبحون أكثر حضورا وأكثر عمقا واتزانا. ستشعر أن العلاقة باتت أكثر صفاء بلا دراما وبلا صراع. وبعض العلاقات تختفي تدريجيا، ستجد نفسك تبتعد دون جهد عن العلاقات التي كانت قائمة على الجروح الغير المعالجة. ما كان يبدو ضروريا لك يوما سيبدو لك فجأة غير منسجم مع حقيقتك الحالية. فبعض العلاقات تنهار فجأة. قد تشعر أن بعض الأشخاص الذين كنت تراهم قريبين لم يعودوا قادرين على فهمك، ليس لأنك أصبحت أفضل، بل لأن الطيف الذي كنتما تلتقيان فيه من قبل لم يعد موجودا. قد تجذب أشخاصا جددا يحملون ترددك الجديد. عندما تشفى يبدأ وعيك بجذب من يتناغم معك، من يشاركك الرؤية العميقة للحياة، من لا تحتاج معه إلى الأقنعة القديمة. والسؤال المطروح هنا: لماذا تختفي بعض العلاقات بعد التشافي؟ والجواب ببساطة: لأنها كانت قائمة على احتياج لا على وعي. فبعض العلاقات ليست حبا حقيقيا، بل اتفاقا غير واع بين شخصين يحملان نفس الجروح. وحين يشفى أحدهما تنهار العلاقة، لأنها لم تكن قائمة على أسس متينة، بل على وهم الحاجة. وأعطيكم مثالا: شخص اعتاد على العلاقات التي يغذي فيها مشاعر النقص في الآخرين حتى يشعر هو بالقوة. عندما يبدأ هؤلاء الآخرون في التشافي تتغير ديناميكية العلاقة، فيجد أحد الطرفين نفسه غير قادر على الاستمرار. ولأنك لم تعد تحمل نفس التردد القديم، قد تشعر فجأة بأن أشخاصا كانوا جزءا أساسيا من حياتك أصبحوا غرباء، ليس لأنهم تغيروا، ولكن لأنك أنت من تغير.
ما كان يربطكم لم يعد موجودا، وكأن الزمن قفز بكم إلى أبعاد مختلفة. وسأعطيكم كمثال الصداقات التي تكون قائمة على الشكوى والدراما والتذمر ستبدو ثقيلة حين تصبح في حالة سلام داخلي. ستشعر حينها أن تلك المحادثات التي كنت تستمتع بها يوما ما أصبحت اليوم ثقيلة وبلا معنى. ولأن العلاقة أدت مهمتها في حياتك، فبعض العلاقات تأتي لتعلمك درسا معينا، وبعضها لتكشف لك جزءا خفيا عنك، وعندما تنتهي مهمتها تختفي ببساطة من حياتك. مثال على هذا علاقة عاطفية جعلتك تواجه خوفك من الهجر، ولكن عندما واجهته وشفيت منه لم تعد العلاقة تحمل نفس القوة التي كانت عليها من قبل. سؤال آخر: كيف تعرف أن علاقة ما نمت معك بدلاً من أن تختفي؟ أصبحت العلاقة أكثر انسيابية بلا حاجة للتمسك المفرط أو الخوف من الفقد، فهناك مساحة للنمو الفردي دون تهديد للرابطة. الشعور بالأمان والقبول دون حاجة إلى إثبات الذات، غياب الدراما واستبدالها بتواصل ناضج وعميق. أما إذا شعرت أن العلاقة تقاوم تطورك أو أن الطرف الآخر يحاول إعادتك إلى أنماطك القديمة أو أن وجودك فيها أصبح استنزافا، فقد تكون تلك العلاقة عند نقطة النهاية. ما الذي عليك أن تفعله عندما تتغير علاقاتك؟ اسمح للتغيير أن يحدث دون مقاومة، وبعض العلاقات ستتلاشى وبعضها سيتطور وبعضها الجديد سيظهر. لا تحاول إجبار شيء على البقاء إن لم يعد يخدم نموك. احترم المساحة التي تنشأ بعد فقدان علاقة ما، لا تملأها فورا بأي شيء آخر، بل اسمح لها بأن تكون فارغة، فربما تحمل لك درسا جديدا. تذكر أن العالم ليس يفقدك أشخاصا، بل يحررك منهم. ما يختفي لم يكن لك، وما يبقى هو ما يعكس حقيقتك الجديدة. لا تحزن على ما ينتهي، بل احتفل بما بدأ، لأنك لم تعد كما كنت، فلماذا تتوقع أن تبقى علاقاتك كما كانت؟ العلاقات ليست سوى انعكاسا، فعندما تكون في سلام داخلي ستجد نفسك محاطا بمن يعزز هذا السلام، وعندما تحمل جروحا غير معالجة ستجد نفسك محاطا بمن يعيد إحياءها. عندما تتغير فإن عالمك يتغير معك، والعلاقات ليست استثناء. لا تسأل لماذا اختفت بعض العلاقات، بل اسأل من أنا اليوم. لا تحزن على ما فقدته، بل انظر إلى ما اكتسبته من وعي بعد كل تجربة. لا تقاوم التغيير، لأن العلاقات مثل موج البحر، ما يتناغم مع ترددك سيبقى، وما لا يتناغم سينسحب بلطف من حياتك. فكل شيء يتغير عندما يتغير وعيك، والعلاقات ليست سوى انعكاسا لنورك الداخلي الجديد. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أمل من الله أن أكون قد شرحت لكم هذا الموضوع بطريقة بسيطة يستوعبها الجميع. أشكر لكم متابعتكم وحسن إصغائكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.